في جملة حلوة قوي بتقول: اللي ما يعرفش يبقى صاحب ما ينفعش يبقى شريك حياة. أكتر حاجة تطمنك على مستقبلك مع الإنسان اللي هتكمل معاه الباقي من عمرك إنه يكون صاحبك قبل ما يكون حبيبك. تقدر تتكلم وتفضفض معاه براحتك من غير ما تخاف إنه يفهمك غلط، أو تخاف من رد فعله لو غلطت بدل ما يواجهك بلطف. وحتى لو زعل منك تقبل إنك إنسان وبتغلط عادي. تحس انه شريكك في كل حاجة وما تبقاش شايل العلاقة كلها على كتفك وتبقى انت المسؤول عن نجاحها لوحدك. ما يحطكش في وضع انك تدور عليه، بمعنى انك تبقى متأكد لو محتاجه معاك دلوقتي او حصل لك حاجة هتلاقيه اول حد جنبك من غير ما تطلب وتدور هو فين. يكون بينكم امان ناحية بعض، تناموا وانتم متأكدين ان مفيش خوف، مفيش بعد، مفيش غدر، حتى لو متخانقين مليون خناقة. يبقى في مساحة تقدر تعبر فيها عن مخاوفك ومشاكلك، زعلك والتصرفات اللي بتضايقك، أحلامك وطموحاتك، من غير ما يقلل من كل ده. تضحك معاه من قلبك بجد من غير تصنع، وتبقى حياتكم مليانة هزار وفرحة أكتر من أوقات الزعل والخلاف. تقوله صاحبك حبيبك تعب، فيمسح التعب كله عن قلبك ويرسم لك ضحكتك. وما تنسوش تصلوا على النبي.